Hold up. Hey, but my niggas would be thinking we soft. We don't play. We gon' ride till the wheels fall off. Hold up. كيفكم شباب؟ طمنونا عنكم، ان شاء الله تكونوا بصحة وبخير وبعافية، وان شاء الله يعني نقدر نكافيكم على الشيء اللي قدمتوا لنا اياه، سواء كان بالاشتراكات وبنسبة المشاهدة العالية والكومنتات الحلوة اللي شفناها. يعني هي قوتنا وشجعتنا انه نرجع نستمر. وان شاء الله بعد هذا الفيديو راح ينزل فيديو، يعني كل جمعة راح ننزل فيديو ان شاء الله، بس بعد هذا الفيديو راح ينزل سكتش حلو ان شاء الله، وبتمنى تشوفوه وتلايكونا عليه، وشكرا كثير لكم. يعطيكم الف عافية شباب، بتشكركم كثير على الدعم الحلو دعمتونا اياه اخر فترة، بتشكركم كثير على الكومنتات الحلوة، ويعطيكم الف عافية، ولا تؤاخذونا اول مرة بنطلع ورا الكاميرا، بقى مشان هيك يمكن ارتبكنا شوي او شيء. يعطيكم الف عافية وبنتشكركم كثير، وشكرا لكم.